انت مش لوحدك. انت مش لوحدك، انت معاك ربنا. انت معاك ربنا والقديسين. اوعى حد يحس ان هو وحيد او قاعد لوحده، او ما عندوش اصدقاء، او ما عندوش ناس حواليه، او شاعر بالوحدة دايما. انت مش لوحدك. انت ربنا دايما معاك وحواليك، ودايما القديسين والملائكة حواليك. صدقوني احنا لو قعدنا حتى لوحدنا وقعدنا يعني نتأمل، عملنا مديتيشن كده وقعدنا نتأمل، وقعدنا نبص على كل الحاجات الحلوة والخيرات اللي ربنا بعتها لنا وعملها لنا عشاننا، هنفرح وهنحس ان احنا مش لوحدنا، وهنحس ان ربنا معانا وانه محوط حوالينا من كل جانب. صدقوني اوعى حد يحس انه وحيد، اوعى حد يحس انه متضايق من الوحدة. اشغل وقتك بحاجة حلوة، ب... اشغل وقتك بحاجة مفيدة، هتلاقي نفسك سعيد. دايما افكركم واقول لكم ان احنا ممكن نقرا وممكن نخدم وممكن نساعد حد محتاج، وممكن نعمل شغل البيت، وممكن يعني صدقوني، صدقوني الوحدة مش ان انا اقعد لوحدي. انا ممكن نكون في وسط ناس وحاسين برضو بالوحدة. الوحدة يعني هي نابعة من جواك، انك انت حاسس انك انت وحيد. اوعى تحس بالاحساس ده، تحس بانك انت الوحيد، ولا تحس انك انت لوحدك، او تحس ان مفيش حد معاك. بالعكس، بالعكس. يعني ساعات الواحد بيحس ان هو محتاج ان هو يقعد لوحده، محتاج ان هو يتأمل في اللي فات ويفكر في الحاجات اللي فات، وبإذن ربنا يفكر برضو في الحاجات اللي جاية ويخطط للي جاي بنعمة ربنا. يعني ما تخليش الوقت يضيع منك كده وانت آه، دايما احساسك ان انا الوحيد، وان انا قاعد لوحدي، واني ماليش حد، واني ماليش اصحاب، واني ماليش صدقوني ساعات بتبقى نعمة، بتبقى نعمة كبيرة قوي، او فرصة، فرصة حلوة ربنا بيديها لكل واحد، علشان ربنا عالم بكل واحد واحتياجه، عالم باحتياجك انك انت محتاج انك انت تقعد لوحدك في الفترة دي، عالم باحتياجك انك الفترة دي آه عايز تراجع نفسك في حاجات كتير. ان انا اراجع نفسي في حاجات كتير دي حاجة كويسة قوي، ان انا اراجع نفسي آه واقول لنفسي اني انا عملت ايه، او انا انجزت ايه، او حياتي الروحية عاملة ازاي. يعني القعدة مع النفس دي، ان الانسان يقعد مع نفسه ويقعد يفكر ويقعد يذكرها بحاجات ويقعد يخليها تبقى فعالة لحاجات معينة، او تسيب حاجات معينة، او تتمسك بحاجات تانية معينة. يعني حاسة قوي ان ربنا ساعات بيسمح بالوحدة لأجل بنياننا، ولأجل يعني إن إحنا نراجع نفسنا، ولأجل إن إحنا نشوف إحنا واقفين فين، ويا ترى هو ده اللي أنا عايز أوصله، يا ترى الحاجة دي هو دي اللي أنا عايز أوصل لها، ويا ترى الحاجة ديت هي دي اللي أنا مبسوط بيها. يعني كل واحد يراجع نفسه ويدور على وقت يقعد فيه مع نفسه، ويقعد فيه مع لوحده خالص، لان احنا محتاجين الوقت ده. الوقت ده بيخلينا نراجع نفسنا في مواقف كتير واحداث كتير حوالينا، و... ومعاملات معينة، حاجات نعمل لها ستوب، وحاجات نكمل فيها وننميها. يعني خلينا إيجابيين في تفكيرنا. يعني خلينا الوحدة أو الوقت اللي أنا قاعد فيه لوحدي استثمره كمان في إني أكون آه بقيم نفسي، بقيم نفسي امبارح من النهاردة وبكرة بإذن ربنا. دايما الواحد محتاج إن هو يقعد مع نفسه ويراجعها وي... ويصلحها ويظبطها، ولو كانت حتى عملت حاجة حلوة يعني يشجعها،
ويديها بلونه. مش دايما هنقعد نجلد نفسنا، يعني احنا قبل كده في فيديوهات كتير قبل كده قلنا مش دايما نقعد نجلد نفسنا ونقعد نأنب نفسنا على الماضي وعلى الحاجات اللي فاتت. اللي فات خلاص فات. خلينا في النهاردة وفي بكرة. خلينا دايما نظرتنا إيجابية. خلينا دايما نبص لبكرة الحلو اللي جاي ومنتظرنا. خلينا دايما نشكر ربنا على اليوم الجديد واليوم اللي فات. اليوم اللي فات مر بخيره أو بشره، والبكرة هيجي بخيره بإذن ربنا. خلينا دايما متفائلين وباصين ان ما نقعدش نقول احنا ما انجزناش، احنا ما عملناش. لسه في وقت نقدر نعمل حاجات كتير. طول ما فينا نفس نقدر نعمل حاجات كتير. مفيش حد فينا مفيش حد فينا يقدر ان هو يبص على نفسه ويقول انا مش عارف اعمل، انا مش قادر اعمل، انا مش قادر انجز. لا، هنقدر ننجز بنعمة ربنا. وما الوقت ما فاتش، ومهما كبرنا الوقت ما فاتش. وكل يوم جديد بيمر علينا ربنا بيدينا فرصة جديدة ان احنا نكون بنائين ونكون ناس فعالة و... ونقدر ان احنا نعمل حاجة جديدة، ونقدر ان احنا نغير حاجة وحشة مش عجبانا فينا. يعني مفيش حد يقول الوقت فات، الوقت ما فاتش ابدا. مهما كنا كبار او صغيرين، مهما كنا ناس يعني آه الوقت عدى علينا كتير قوي، والزمن عدى علينا كتير قوي، وحسينا ان احنا انجزنا او ما انجزناش. فاحنا ممكن ننجز برضو حاجة جديدة. خلينا دايما ايجابيين ومتفائلين، ونحب الدنيا ونحب الحياة. نحب الحياة بس ما نخليش الحياة يعني هي دي الهدف بتاعنا، وان هو ده حياتنا بس تكون ان احنا نعيش الحياة. لا، احنا نعيش الحياة واحنا فرحانين وبعقل وتعقل، ما نأفورش في ان احنا نعيش الحياة. خلينا نعيشها ببساطة، وخلينا نعيشها بأريحية، من غير أي يعني حاجة تخليها تبقى حلوة أو وحشة قوي أو حلوة قوي. لا، خلينا نبقى معتدلين في كل تصرفاتنا. صباح البركة وكبسولة ليا وليك.